يعني بتصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب، وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا. بس هلا كل شي خرب، صار بابا بمحل ونحن بمحل. طيب يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا مثلنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو وبداه؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أبهات عطول عبيناموا، عطول عبيناموا دفيانين يعني.